استوديو اندلاع حريق كبير في مرفأ بيروت. لا عذراء، يا عذراء البناية، يا عذراء، انفجار، انفجار نووي. يا عذراء. I'm good, I'm good. What is it? ايه ايه منيح. هون. شباب، هيدا انا تحت هون، ما في بناية فوق الثاني، ما في بناية فوق الثاني. الله يعين العالم. هيدا ال port، هيدا ال port الله بيعرف كم قتيل فيه، الله بيعرف كم قتيل فيه. ليك Oh my God. Are you okay? Yeah, yeah. Thanks. But I want to food. هذا ال port عم يحترق، الهانجر بيحترقوا، في هانجر كبير عم يحترق.